قطعة مناسبة على خبز لذيذ. سماش برجر. وتعالوا اقول لكم اول حاجه هنعمل تشيز مشروم زي بتاع المحلات بالظبط. هنجيب اي حله وننزل بيها على النار، وننزل بيها بمقدار 50 جرام زبده، ونستنى لغايه ما تسيح. فاول ما الزبده تسيح معانا وتبتدي تسخن هنجيب فصين توم ونهرسهم، وعقبال ما التوم يدبل تعالوا نقطع المشروم. هنجيب المشروم معانا، والمشروم ما بيتغسلش، يعني الناس اللي بتغسل المشروم ما بيتغسلش، هو باي منديل وبنمسح الطبقه اللي على الوش. وبكده المشروم معانا جاهز. يلا ننزل بيه على الزبده. دلوقتي بعد ما التوم دبل هننزل بالمشروم، هنفضل نقلب المشروم باستمرار لغايه ما ينزل الميه اللي فيه كلها، بس اهم حاجه نقلب باستمرار عشان ما يتحرقش. وبعد ما المشروم نزل الميه اللي فيه كلها والميه نصها اتبخر، هنبتدي ننزل بالجبنه الشيدر ونديها تقليبه، نقلب بسرعه عشان ما تلزقش معانا. ودلوقتي قطعه اللحمه السماش برجر بتكون 100 جرام. ليه 100 جرام؟ عشان تستوي من جوه ومن بره، لكن لو عملناها اكتر من 100 جرام هتبقى نايه من جوه ومستويه من بره. المفروض يكون وزنه 100 جرام زي كده. هنخلص باقي الكميه واوريها لكم. وده كان شكل كرات السماش بتاعتنا. دول 5 كور لنص كيلو، الواحده 100 جرام. في اي طاسه سخنه عندنا، ولازم تكون سخنه قوي عشان اللحمه ما تكشش معانا. ودلوقتي هنبتدي نسوي اللحمه. يلا بينا. استنى دقيقه بس تاخد لون واقول لكم هنعمل ايه. شايفين معانا خدت لون ازاي؟ هنبتدي نكبس. اي ورقه زبده عندنا نحطها كده ونكبس. عندك كباسه البطاطس دي تمام، عندك كباسه البرجر تمام، عندك كوبايه تمام، اي حاجه تكبس بيها. دلوقتي استوت من تحت هنبتدي نزود. شايفين اللون؟ شايفين الجمال؟ احلى درجه استوى ممكن تاكلها. دلوقتي وقبل ما يقرب يستوي هنرش رشه ملح ورشه فلفل اسمر. السماش برجر مش بياخد اي توابل غير ملح وفلفل اسمر. ودلوقتي هنبتدي نجهز الخضار اللي هنحطه في السندوتشات. معانا طماطمايه هنبتدي ناخد منها شرايح، وكمان معانا كابوتشا هنبتدي ناخد منها ورق. هيطلع معانا ورقه بالشكل ده كده، هنبتدي نقطعها بس كده. دي هتبقى ورديه السماش برجر بتاعنا، مش محتاجين اكتر من كده. ومعانا كمان بصلايه هنبتدي برضو ناخد منها سلايز كده. الخضار بتاعنا جاهز. ودلوقتي اللحمه بتاعتنا استوت، هنبتدي نطلعها ونشيل اخر قطعه برجر، والدهون اللي في الطاسه دي هنسيبها زي ما هي، وهنبتدي ننزل بالعيش بتاعنا ياخد تحميصه بس على النار ويشرب من الدهون بتاعه اللحمه، واوريهولكوا بعد ما يستوي. وده كان شكل العيش بعد ما اتحمص معانا. نحط اول طبق معانا، نحط خس، صوص باربيكيو، ناخد البصلايه، قطعه سماش برجر، الخيار المخلل، قطعه طماطم، قطعه سماش برجر التانيه. ممكن نجيب اي جبنه موتزاريلا عندنا ننزل بيها كده في اي طاسه سخنه، نفضل نقلب فيها لغايه ما تسيح. وده الاختراع اللي احنا عاملينه. هنجيبه كده وننزل بيه في السندوتش، وننزل بمعلقتين تشيز مشروم. شايفين الجبنه الموتزاريلا بتشد ازاي؟ ونقفل بقى السندوتش. شكل السندوتش بتاعنا عامل ازاي؟ تعالوا افتحه واوريهولكم من جوه. بصوا تعالوا كده شوفوا شكل السندوتش من جوه ازاي. دي كانت اول طريقه. تعالوا اقول لكم الطريقه التانيه. نيجي للسندوتش التاني. لو عندنا بيف عادي زي ده تمام، عندنا بيف بيكون تمام، هنحطه نديله بس تحميصه كده على النار، مش بياخد غير 10-20 ثانيه بس على كل وش. اتفقنا في الاول خالص صوص باربيكيو، سلايس طماطم، بصل. الترتيب ده على حسب ما انت عايزه. قطعه سماش برجر، خيار مخلل، وده هنعمله سنجل عشان يبقى عملنا السنجل والدبل. البيف بتاعنا نجيب غطا العيش وننزل فيه برضو بصوص باربيكيو، لان البيف مع الباربيكيو بيبقى روعه، ونقفل السندوتش. وده كان شكل تاني سندوتش معانا. لا عجبكم وصفه النهارده ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وفولو البيج ومنشن لاصحابكم اللي هتجربوا معاهم الاكله دي.